Bonjour les amis. غنواصلوا الحصة الثانية من الدرس ديال القراءة باللغة الفرنسية. الحصة الأولى جاوبنا فيها على هاد الأسئلة هادو، وقلنا بأن راه كانت حصة ديال ملاحظة فقط، يعني observation et découverte. الإشارة فقط بأن هاد الكتاب اللي كنقراو فيه هو كتاب ديال ميزابرونتيساج ديال السنة السادسة، ميزابرونتيساج. في لونيتي 5 دابا حنا في الوحدة 5 اللي كتكلم على لا سيكوريتي روتيير اي لو كود دو لا روت. دونك لونيتي 5. الوغ في هاد الحصة هادي غادي نحاولو نقراو هاد لو تيكست هذا. بيان سور في لا كلاس لو ماتر خصو يقرا ليهم واحد لا ليكتور ويكونوا لي ليفر ديالهم مسدودين، تيقرا عليهم لو تيكست وهما كيتصنتو، ومن بعد كيسولهم شي أسئلة الفهم بطبيعة الحال على حسب الوقت وعلى حسب عدد التلاميذ اللي عندهم. ممكن يتجاوز هاد المرحلة ويدوز مباشرة للقراءة. القراءة اللي غنقرا دابا هي خصها تكون غندير واحد القراءة متأنية، ماشي قراءة نموذجية، لأن القراءة متأنية غير فقط باش التلامذ اللي ما كيعرفوش يقراو ولا عندهم دي ديفيكولتي صعوبات يتبعوا معايا ويعرفوا يعني كل كلمة كيفاش كتقرا. اما في لا كلاس لو ماتر خصو يدير واحد لا ليكتور اللي هي ماجسترال، كنقولوا قراءة نموذجية اللي كتراعي فيها لا بونكتياسيون يعني علامة الترقيم، لانطوناسيون يعني طبيعة الجملة، واش هي استفهامية أو لا أمرية ولا غير ذلك. يعني هاد الأمور هادي في لا ليكتور ني ماجسترال كتكون اون ليكتور اللي هي اكسبريسيف، qui respecte les intonations, qui respecte aussi les signes de ponctuation. دونك لا غادي ندير واحد القراءة اللي هي غير فقط متأنية مساعدة لدوك التلامذ اللي ما كيعرفوش يقراو. Alors, commençons par le titre. Leçon. Sur le code de la route. Ce matin, mes camarades et moi avons couru pour traverser la rue devant l'école car nous étions. ما كنقراش نو بوحدها و étions بوحدها، كنقول nous étions كتسمى لا ليزون. nous étions très en retard. très en كندير تاني لا ليزون هنايا كنقولو très en retard. L'agent de circulation qui est posté là, nous, tous les jours, je répète, qui est posté là, tous les jours, s'est fâché. Il, I majuscule, اللي كتلفي كيصحى واش إل الأخرى. Il, nous, وكاينة أ. كنقولو il nous a interpellés et il nous a ديروا لا ليزون هنايا ما كنقولوش نو ا nous a dit. On ne vous a pas appris, on ne vous a pas appris à traverser la rue à l'école. Vous allez finir par avoir un accident. Les cours terminés, notre professeur nous a dit: les enfants, il est arrivé quelque chose de grave. L'agent qui surveille هادي كتقرا بأي. هاد لا لتر هادي بهاد الشكل هذا كنقراها بأي. E I
deux L. Ça se lit par... Attendez que je cherche un feutre, comme ça. Alors, قلنا E مع I مع L مع deux L يعني بحال هكا نقولها أي أي. دونك إلا كان حداها في غنقولو في. دونك هي اللي عندكم هنايا. Surveille la circulation. هذيك TION في الآخر كتقرا بالسيون. La circulation devant l'école est venue me dire que vous traversez les rues n'importe comment. Faut-il vous rappeler le code de la route pour les piétons? Cela me paraît nécessaire. Pour traverser, s'assurer que les feux أردوا البال هاد إكس راه ما كنقراوهاش كنقولو غير لي فو هاد إكس غير باش ديال البلوريال لي فو دو سينياليزاسيون. ألوغ تاني عندنا هاد الجوج حروف هاد ق مع نه كنقول لهم نيه نيه. دونك إلا جات عندك نيه وحدها أ غتقول ليها نيا نيا. وإلا كانت حداها أو غنقول ليها نيو. يا أنسي دو سويت وهكذا. دونك ملي طلقات لك ق مع نه كتقول ليها نيه نيه. هي اللي عندنا هنايا signalisation. De signalisation le permettent. Il ne faut pas traverser à l'aveuglette, même si on est prioritaire. Il est nécessaire de bien regarder des deux côtés de la route avant de s'engager. Il faut faire attention G. On a des cas particuliers. Là, on a G حداها A راه كنقراها بقا. وإلا كانت حداها أو كنقراها بقو. وإلا كانت حداها U كنقراها بقو. ولكن ردوا البال إلا جات معاها أو راه كتولي جو. ولا إلا كانت في الآخر كتولي ج. المهم هاد ق ما كتوليش ق كيولي عندها الصوت ديال ج. ولا حتى إلا كانت معاها إي نقول لها جي. أو إلا كانت معاها إكغيك جي. دونك عندها جوج حالات هاد ق. إما كتبقى ق في الحالة فاش كتكون مثلا معاها أ أو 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 إي. أو لا ج كيولي عندها الصوت اللي هو الصوت ديالها كيولي ج كنطقوها بالج. إلا كانت معاها أو بحال جو جي جي. وردوا البال تاني نذكر بها إلا جات حداها إن كتولي نيه نيه. On continue يعني نواصل. Il ne faut pas non. Il est nécessaire de bien regarder des deux côtés de la route avant de s'engager. شوف هنا ق مع أعطتنا قا ولكن حيت حداها أو هنا في الآخر مع أغ هي إي جي حيت كاينة حداها أو. Emprunter le passage هيا تاني ق مع أو كتعطينا ج. لو باساج حيت أو إلا كانت في الآخر ما كنقراوهاش. لو باساج pour piétons pour traverser la rue.
il est interdit de traverser n'importe où et n'importe comment. Il faut circuler. هنا تاني غنوقف لكم واحد الحالات الخاصة ديال السي. الوغ هاد لا لتر سي إلا كانت بوحدها ما حداها حتى شي فويل، يعني لي فويل شنو هما لي فويل؟ يعني ما حداها لا أ لا أو لا إي لا أو لا أو لا إيكغيك، هادو هما لي فويل. إلا شتيها تبعها غير شي حرف خر راه كتقرا بك، بحال قلنا كل. إلا تبعها ال ماشي من هاد لي فويل، إلا كانت تبعها شي فويل غنشوفو الحالات. إلا كانت وحدة من هادو تبعها كاين حالات. إلا كانت معاها أ راه كنقراها بكا، كانت معاها أو كنقراها بكو، كانت معاها أو كتقرا بأو. دونك عندها لو صون ديال ك. الحالة الثانية هو إلا كانت مع الآخرين هاد إي، إلا كانت معاها بعدا أو كنقول ليها سو، وإلا كانت معاها إي كنقول ليها سي، وإلا كانت مع إيكغيك كنقول ليها سي. دونك خصكم تردوا البال في هاد الحالات. إما تكون ك إلا كانت حداها أ أو أو أو، أو لا س سو سي سي. من غير إذا ما كان حداها كاع هاد لي فويل راه ديما عندها لو صون اللي هو ك. حالة وحدة اللي كتغير ليها سميتها هي إلا كانت حداها أش. إلا كانت حداها أش كتولي ش ش. هادي حالة خاصة خصكم تردوا مع البال. إلا كانت حداها أش كتولي ش. دونك هيا عندنا هنايا il faut circuler. شتي سي مع إي عطاتنا سي، ولكن سي مع أو غتعطينا كو. خصنا نقولو circuler sur les trottoirs et les accotements. À la descente d'un véhicule, il faut regarder autour de soi pour être visible des autres usagers. كاينه هنا واحد لا ليزون des autres وكاينه usagers des autres usagers. Il faut وكاينه utiliser، دونك كاينه واحد لا ليزون ثاني هي il faut utiliser le trottoir quand il y en a un. Avant de traverser, vous devez vérifier qu'aucun véhicule. ردوا بال هاد اش ملي كتكون في الوسط وما حداش سي، ديك السي اللي قلت لكم راه بعض المرات كنعتبروها ما كايناش كاع ميوت، كنحاولوا كاع ما نقراوهاش بحال ما كاينه، كنقولوا في اي كندوزو ديريكت لاي. véhicule n'arrive ni à droite ni à gauche. ومره الا كيقراو لكم ذكروهم بحال فيكول. هذيك القاعده ديال السي مع اي كتعطينا كي باش يثبت هذوك المعلومات ديالو ويعود يعقل. n'arrive ni à droite ni à gauche. Les trams et les trains ont toujours priorité sur les piétons. Vous devez veiller à vous rendre visible. ديجا خصكم تذكروا هاد القواعد. من خلال ان شاء الله الحصص الاخرى كل مره غنذكركم قواعد. كاينه هاد القاعده ديال اس ملي كتكون فيها جوج لي فويل كتقرا بز، كنقراوهاش س. اي مره كتكون عندك اس، هاد اس الا ضرب بها شي وحده كانت حدا فويل من هنا وفويل من هنا كتقراها ز. يعني مثلا هاد الكلمه غنقول لها إيزا اولا إيزا اولا او زي. وقت ما كان عندك جوج لي فويل دايرين باس كتقراها ز ما كتقراش س. visible des conducteurs, par exemple, ne pas porter de vêtements sombres à la tombée de la nuit. Voilà. نورمالمون هادي راه ماشي اون ليكتور ماجسترال، فقط غير التلامذ اللي غيتبعوا معاها باش يلقاو شي ديفيكولتي شي صعوبه في شي كلمه يعاودوا الفيديو ويعاودوا يسمعوها ويعاودوا يردوها هما.
من بعد هما ملي غيقراو في سميتو راه بطبيعة الحال خصنا نحترمو هاد العلامات ديال الترقيم. Ce matin, mes camarades et moi avons couru pour traverser la rue devant l'école car nous étions très en retard. حتى لهنا اللي غنوقف. L'agent de circulation ملي كتلقى فيغول كتوقف غير شوية qui est posté là tous les jours. هنا كنحترم ديك الساعات لا بونكتواسيون. دابا حنا غير هاد الفيديو فقط هو داعم للتلاميذ اللي دابا ندوزو لأسئلة الفهم، ولكن قبل ما تدوزو لأسئلة الفهم لابد أنه فاش كيكون تيقرا القراءة الأولى القراءة الثانية حاولوا نزيدو ليه الشرح ديال بعض الكلمات. Il faut toujours émailler les lectures individuelles par l'explication des mots qui peuvent entraver la compréhension. يعني بعض الكلمات اللي يمكن ليها تشكل صعوبة في الفهم، ونحاول نركزو دائما على الكلمات اللي عندها علاقة بالمعجم اللي كيتعلق بالوحدة. المعجم الوحدة ديالنا الليكسيك تيماتيك كيهضر على لا سيكوريتي روتيير اي لو كود دو لا روت. دونك غنمشي للكلمات اللي غتنفعني وفعلا غادي تكون كتعطي تغني هذا المعجم ديال اللي عنده علاقة بالسلامة الطرقية. نشوفوا بعض الكلمات اللي خصني نقولها مثلا ترافيرسي. هذا لو فيرب هذا نقول لهم سي ان فيرب. دا هو خصو نورمالمون انت اللي خصك تسولهم ماشي تعطيهم الاجوبه مباشره. انا غنعطي اجوبه مباشره لانني على حسب الوقت ديال الفيديو ما كيسمحليش باش نطول. نورمالمون سي كوا سي ان فيرب سي ان فيرب دو كيل جروب ترافيرسي، وماشي ما فيها باس كاع نقول شي تلميذ يقول لي لا كونجيغيزون ديالو في لو بريزون كوم سا جو ترافيرس تو ترافيرس. الوغ لو فيرب ترافيرسي هو اما بالنسبه للقسم بالنسبه للاساتذه مثلا ما خصوش يقولوا بالعربيه، اما يشخصوا قدامهم يرسم واحد لاغوت يقول لهم كيسكو جو في جو ترافيرس لا رue. فوالا التلميذ كيفهم سي با لا بين باش تقول لهم اون عرب. ولكن حنا قلنا في هاد الفيديوهات غادي نخرجوا من داك النطاق ديال الالتزام بالقواعد الديداكتيكيه وداكشي. دونك نقولوا ترافيرسي هي كيقطع الطريق، ترافيرسي لا رue قطع الشارع. كاين ثاني الكلمه الثانيه عندها علاقه هي لا سيركولاسيون المرور. circulation l'agent de circulation يعني شرطي المرور l'agent de circulation. نشرحوا ليه تاني الكلمة أخرى عندها علاقة بهذاك accident. accident هي حادثة المهم حادثة. كاين تاني لا circulation قلناها هي المرور. كاين تاني كلمة أخرى لي بيتون لا rue. هذا لا rue هي الشارع. لي بيتون هما الراجلين. لا جايه لا ديفينيسيون ديالها بعد. كاين تاني بريوريتير هادي اوبجيكتيف. كاين تاني بعض الكلمات اللي عندهم علاقه بلا غوت طريق. لا غوت هي الطريق. لو باساج بور بيتون سا سي تري امبورطون. هاد لو باساج هذا ممر الراجلين، الممر الخاص بالراجلين هو لو باساج بور بيتون. انتردي لان هاد لو تيكست انجونكتيف ديجا فيها القضيه ديال لا بيرميسيون لانترديكسيون. المهم نركزوا على هاد الي انتردي يعني ممنوع. ونقدروا كاع نقول لهم لو فيرب شنو هو الانفينيتيف ديال هاد لو فيرب سي لو فيرب انتردير. هذا لا بارتيسيب باسي ديالو. كاين ترافيرسي قلناها. سيركولي تاع هاد لو فيرب هذا سي ان فيرب دو بروميي جروب. هاد لو فيرب فالوار il faut يعني يجب. il faut سي لو فيرب فالوار. il faut circuler. circuler يعني تمشى تمشى. il faut circuler المرور يمر. لي تروطوار باينين تروطوار. لي زاكوتمون جنبات ديال الطريق لي زاكوتمون. à la descente d'un véhicule. alors véhicule هي العربة. ان فيكول كيقصدوا بها يعني تقدر تكون سيارة شاحنة أي حاجة مهم عربة تتمشى على 4 الروايد كنقولوا عربة. ان فيكول عربة. لي زوزاجي يعني الناس المستعملين ديال الطريق. لي تروطوار قلناها. لي تران لي ترام باينين. فوالا هادو هما لي كوندكتور تاني السائقين. هادو هما الكلمات اللي يمكن تعاونكم باش تفهموا لو تيكست مزيان. ممكن تشرح لهم لي فيتمون سومبر يعني دوك الحوايج اللي هما عندهم لون داكن غامق كيبانش. فوالا من بعد كتشرح ليه هاد الكلمات كنجيو دابا للاسئله اللي عندهم تما. لا بروميير كيسيون قال ليه او سو ديرول لا سين افيك لاجون دو بوليس. فين كدور هاد المشهد ديال
ديال هاد المشهد هذا فين كيدوز أين فين واقع هادشي. Où se déroule la scène avec l'agent de police. نعطي فرصة للتلميذ أنه يفكر باش يجاوب ونعطيه لا ريبونس. La scène se déroule au milieu de la rue. حتى نسمع الأجوبة ديال التلامذ وهداك الشيء، ولا يقدر يقول لي la scène se déroule dans la rue. الشيء اللي وقع هادو وقع لهم في هاد الشارع هذا ولا في وسط الشارع au milieu de la rue. La scène se déroule au milieu de la rue. La question 5. Quels sont les personnages du texte? طبيعي غيكون الشخصيات ديال هذا النص. Les personnages du texte. كتخلي التلميذ يجاوب، ولا الا كنتو نتوما دابا نيت شي تلميذ كيستمع ليا دابا يوقف الفيديو ويكتب الجواب ديالو ومن بعد يقهر نشوف شنو غنقولوا في دونك لي بيرسوناج هما كنقولوا لي بيرسوناج دو تكست سون l'agent de circulation, les élèves et le professeur. Je répète, les personnages du texte sont l'agent de circulation, يعني شرطي المرور, les élèves, تلاميذ, et le professeur, والأستاذ. هادو هما الشخصيات اللي في النص هذا. 6. Pourquoi l'agent de police s'est-il plaint au professeur? Pourquoi؟ هي لماذا هاد شرطي المرور مشى تشكى se plaint s'est-il plaint au professeur مشى شكى ليه. Pourquoi l'agent de police s'est-il plaint au professeur? نخلي ثاني فرصة للتلاميذ يجاوبوا. Alors la réponse لاجون، وكنقول ديما حرضوا التلامذة انهم يجاوب لك في جملة. من الأحسن دائما أنه ينتج جملة منها كيدير نيت ليكسبرسيون كومينيكاسيون، أن التلميذ كيتعود أنه يعبر باللغة الفرنسية باش اللسان ديالو يتعود على المخارج الحروف اللغة الفرنسية. L'agent de police s'est plaint au professeur parce que les élèves traversent la rue sans respecter le code de la route. Les élèves traversent la rue sans respecter بدون احترام sans respecter le code de la route. قانون السير أو القانون ديال الطريق. 7. De quel code de la route va parler le professeur? اش من قانون غاش يهضر له professeur؟ Le professeur va parler du code de la route pour les piétons. غيهضر لهم على القانون الخاص بالراجلين. Le code de la route pour les piétons. يعني قانون السير الخاص أو لا لي ديك بوغ بحال قلتي لي الراجلين pour les piétons. 8. Qu'est-ce qu'un piéton? شنو هو ان بيتون؟ دابا مضطرب التلميذ انه يعطينا تعريف ونسمعوا ليهم شنو غيقولوا. غيقول لك كلها اش يقول لك سي قليل ما يقول لك كاع يقول لك il marche. كاين اللي غيقول لك لي بي. اسمع الاجوبه ومن بعد غتخرج بواحد الخلاصه. شنو هو لو بيتون؟ لو بيتون سي اون بيرسون. بعدا خصهم يعرفوا بانه راه شخص. لو بيتون سي اون بيرسون يعني شخص. Le piéton est une personne qui circule à pied sur la voie. C'est une personne اللي كيسيركولي. تما جات هذيك ديال كيقولوها حنا في الدارجه حنا كيتسركل يعني كيتمشى على رجليه. C'est une personne qui circule à pied sur la voie على الطريق. C'est une personne qui circule à pied sur la voie. Question 9. Que risque-t-on si on ne respecte pas le code de la route? Que risque-t-on si on ne respecte pas le code de la route? اش غيوقع لينا الا ما احترمناش لو كود دو لا روت؟ كو ريسك-t-on؟ شنو الخطر اللي غيوقع لنا
on risque يكون بزاف الأجوبة في هذه الحالة on risque de se faire écraser par un véhicule. On risque de se faire écraser par un véhicule. ممكن يعني نخاطروا أنه ضربنا شي véhicule, ضربنا شي عربة. On risque de se faire écraser par un véhicule. Ou là, on risque de créer un accident. Ou là, on risque d'avoir un accident. On risque de causer أننا نسببوا حادثة. إلا شافك شي واحد قطعتي يقدر بديك السرعة باش جاي يمشي يهرب ويمشي يدير أكسيدون. دونك اون ريسك بزاف د الحوايج ممكن نخاطروا بها هنايا. اون ريسك دو بوكو دو شوز. دونك il faut accepter خصنا نقبلوا الأجوبة الثلاث اللي غايقولوا هما. Donc on risque de se faire écraser par un véhicule, on risque de créer un accident. Voilà, ce sont des réponses qui sont valables, valides pour cette question. 10. Quelles précautions faut-il prendre le soir? شنو الاحتياط؟ شنو هو الاحتياط؟ précaution اللي خصنا ناخدو لو سوار بالليل ملي كنكونو كنسيركيليو سوا على رجلينا لي بيي ولا باغ فيلو. سورتو الناس اللي كيكون في الباديه مزيان هاد القضيه تزامنا نيت مع اليوم العالمي للسلامه الطرقيه وداك الشيء مزيان ندير واحد داخل هاد الحصه هادي تكون واحد التحسيس للتلامذ والتوعيه ديالهم بالمخاطر ديال الطريق وهذا الشيء ونعطيهم نصائح في هذا الاطار هذا. مزيان هاد الامور نستغلوا دائما اي فرصه اي درس واننا ندخلوا في هاد الامور هذه باش التلامذ ديما يتذكروا هاد الامور لانها كتنفعهم السلامه ديالهم. دونك شنو هما الاحتياطات؟ كيل précaution هنا احتياط واحد اللي ما كانش بلوغي ما كاينش اس. quelle précaution faut-il prendre le soir? Alors la précaution qu'il faut prendre il faut se rendre visible au conducteur. خصني يكون كنبان لهذوك السائقين لي كونديكتور. يعني il faut ديال الجواب il faut se rendre visible au conducteur. يقدر شي واحد يقول لك مثلا ما خصناش نلبسوا على حسب داك الجواب اللي كان في التكست il ne faut pas porter des vêtements sombres. مزيانه هذا جواب مزيان. وفي الخلاصه ديال هذا الشيء كامل il faut se rendre visible انك تكون كتبان visible هي ظاهر visible au conducteur. Il faut se rendre visible au conducteur. On passe maintenant à la question 11. La question 11. De quel code est-il question dans le texte? De quel code? شنو الكود؟ Il s'agit du code de la route pour piétons. Donc هذا لو كود هذا اللي كيهضر عليه هنايا كيهضروا على لو كود ديال الراجلين. Il s'agit du code de la route pour les piétons. La question 12 هذه سهلة. Quel est le titre du texte? Le titre ربما كلشي كيعرفو. Le titre du texte اللي هو العنوان ديال النص. Quel est le titre du texte? Le titre هو le titre du texte est leçon sur le code de la route. La question 13. De quel type de texte s'agit-il? فوالا هنا ربما الهدف ديال الدرس اش من تيب باش نعرف النوع ديال التكست النوع ديال النص. الوغ لو تكست راه باينه حتى التلامذ كاع كاين بعض التلامذ اللي كيعجبوني كيمشيو لهاد الاهداف هنا كتلقاها حتى هي identifier un texte injonctif ولا غير مع هذا العنوان هذا كتبان هاد الاجوبه هذا سي ان تكست انجونكتيف دغيا تستنتج شنو نوعيه هذا النص. دونك هذا النص هذا سي ان تكست انجونكتيف. لي تكست انجونكتيف هما دوك لي تكست اللي كيكون فيهم النصائح لي كونساي ولا كيكون فيهم الاوامر لي زوردر ولا التعليمات لي كونسيني. اون جينيرال سي ان تكست هذا كنهضر مع الناس اللي قراو شويه اللغه. سي ان تكست كي واحد لا فونكسيون اللي هي اون فونكسيون كوناتيف. لا فونكسيون كوناتيف سي اون فونكسيون دو لونغاج. نحيي لكم على ممكن لكم تقراو هذاك لو شيما ديال جاكوبسون اللي بناه على لي زيتود ديال كارل بولير هذا الالماني. ممكن تعرفوا لي فونكسيون دو لونغاج
لي فونكسيون دو لونغاج سا فو دير يعني ملي كنتكلموا اكيد علاش كنتكلموا بوركوا اون بارل. هذا هو السؤال اللي طرحه بعض الباحثين ولقاو الاجوبه ديالهم، هما يحددوا بعض لي فونكسيون اللي دارهم جاكوبسون. راه كاين لو الشيما ديال جاكوبسون اللي بغى يمشي يتعمق اكثر في هاد لي فونكسيون دو لونغاج. بالنسبه لهاد لي تكست انجونكتيف هادو راه عندهم واحد لا فونكسيون اللي هي كوناتيف، سا فو دير يعني كنبغيو نقولوا للاخرين انسيتي الاخرين باش يديروا داكشي اللي بغينا، يعني انسيتي لوطر بيان دير à l'autre de faire ce qu'on dit ou bien de réagir à nos propositions، انه يتفاعل مع الاقتراحات ديالنا. هادو هما الوظيفه ديال هاد النوع من لي تكست. سو سون دي تكست اللي هما فيهم دي زوردر. هاد النصوص هادو كيكونوا النصوص فيهم اوامر، نصائح، نواهي، لي زانترديكسيون تا هما. دونك هذا غير التعريف ديال التكست انجونكتيف. 14 قال لك اسيدي كو رومبلاس نو دون nous étions très en retard. هادي مزيانه بزاف هاد النوع من سميتو، ان بزاف ديال الناس ما كيعرفوش لي برونون. الوغ عندنا هنا nous étions très en retard. كتسول كلمت على هاد نو، وماشي غير هاد نو، وقت ما لقيتي شي برونون في لو تكست مزيان مره هادو داخل هاد القضيه داخله في دوك لي استراتيجي دو كومبريونسيون. نتمنى ان شاء الله ندير شي فيديو على لي استراتيجي دو كومبريونسيون. التلاميذ يتعلموا استراتيجيات الفهم ديال النص، ومن الاستراتيجيات هما ان هاد لي برونون مزيان يعرفوا شكون هو لو برونون لي دو كيل برونون ساجيتيل. الوغ نو زيتيون تري اون روتار، شكون هاد نو؟ شكون هما هاد نحن بطبيعة الحال هما les élèves. Il s'agit nous remplace ici les élèves. بقات لنا la question 15. Pourquoi le professeur parle-t-il aux élèves du code de la route pour piétons? علاش هضر لهم على هذاك؟ pourquoi علاش pourquoi le professeur parle-t-il aux élèves du code de la route pour les piétons? Le professeur parle aux élèves du code de la route pour piétons pour leur apprendre comment traverser la rue et comment circuler. باش يوريهم كيفاش يقطعوا الطريق. pour leur apprendre comment traverser la rue et comment circuler، وكيفاش خصهم يكونوا كيمشيو في الطريق، يحترموا القوانين، يمشيو في التروطوار، يكونوا بالليل خصو يكونوا فيزيبل. هاد الامور هادي داكشي هو اختار انه يهضر لهم على لو كود دو لا روute بور بيتون. 16. Le code de la route ne concerne pas seulement les piétons. Qui d'autre؟ هاد لو كود دو لا روute واش هو غير كيتعلق غير بالراجلين؟ يخص concerne seulement les piétons؟ بطبيعة الحال نو. alors qui d'autre؟ شكون؟ قدر التلميذ يجاوب بالعربية، accepter les réponses. نقول ليه قولها بالفرنسي، دي لون فرونسي. alors normalement غتقول ليه ce code le code il concerne aussi les automobilistes، يعني السائقين ديال السيارات. il concerne aussi les cyclistes. نقول ليه il concerne aussi les automobilistes et les cyclistes. les automobilistes هما السائقين ديال السيارات، و les cyclistes هما السائقين ديال الدراجات سواء الهوائية أو النارية. فوالا، وهكذا كملنا هاد لي كيستيون هادو. نتمنى تكون الفيديو نالت الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تبارطاجيوه مع لي زامي ديالكم، وتقترحوا عليا شنو الاراء ديالكم في هذا النوع من الفيديو، واش هو مفيد مزيان نستمروا فيه او لا. يعني يهمني بزاف نعرف الاراء ديالكم. وشكرا للمتابعه ديالكم، والى القناه ان شاء الله في فيديو اخر مع درس اخر.